अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इंशाल्लाह हम बाकायदा आगाज़ करेंगे हिज़्बुल बहर का। हिज़्बुल बहर का जो वजीफ़ा है उसका तादाद टोटल है, पढ़ने का जो तादाद है टोटल 360 दफ़ा है। ये 10 दिन में मुकम्मल करना होगा सब दोस्तों को। चाहिए आप 3 दिन में मुकम्मल पढ़े, चाहिए आप 7 दिन में पढ़े, चाहिए आपने जितना जो जिस तरह आपने पढ़ना है, लेकिन 10 दिनों में इसका जो तादाद है वो 360 दफ़ा है, 360 दफ़ा। तो उसका जो फ़वाइद है, फ़वाइद तो बहुत ज़्यादा है। मतलब इस जिन जादू से हिफाजत, जिन्नात से हिफाजत, रिज़्क़ की बंदिश, शादी की बंदिश, मुफीद बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। तो मैंने तो ये 3-4 फ़वाइद बयान किया है, लेकिन इससे इसका जो फ़वाइद है ये बहुत ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा और मुफीद बड़ा फ़ायदा जो है वो शैतानी वसवसों से, शैतान की हिफाजत से, दुश्मन की चाल से, दुश्मन की जो जिस तरह तकलीफ़ हो इंशाल्लाह उसकी हिफाजत होगी इसकी तौफ़ील से इंशाअल्लाह। दूसरी बात यह है कि हिज़्बुल बहर में कई नुस्खे हैं। अभी जो हम आपको दिखाएंगे, आप लोगों को हम दिखाएंगे इंशाल्लाह, वो बहुत मुफीद आसान नुस्खा है। वो नुस्खा ये है, अभी सुनो इंशाल्लाह। الإمام الشاذلي حزب البحر المبارك لسيدي أبي الحسن الشاذلي، وهو حزب مبارك عظيم القدر، ما قرئ على خائف إلا أمن، ولا مريض إلا شفي بإذن الله، ولا على ملهوف إلا زال عنه لهفه. قال عنه الإمام الشاذلي: إن في حزبي هذا اسما يمشى به على الماء ويطار به في الهواء. رضي الله عن الإمام الشاذلي، وهذا هو الحزب المبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي. تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم، نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات، من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى، وسخرت النار لإبراهيم، وسخرت الجبال والحديد لداود، وسخرت الريح والجن والشياطين لسليمان. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة. وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين.
وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين حاميم عين سين قاف. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كافها يا عين صاد كفايتنا. حاميم عين سين قاف حمايتنا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، وبحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، فالله خير حافظا وهو أرحم. قرآن مجيد في لوح محفوظ، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله